السلام عليكم الاخوان الاخوات. la vidéo ديال اليوم غادي يكون من بيم باش نعرفوا اهم التخفيضات في المواد الغذائيه، اهم الهميزات والعروض في عند بيم. مهم قرب رمضان، باغي نعرفوا او نكتشفوا الهميزات والتخفيضات اللي دايرة بيم في المواد الغذائية. واي واحد عنده فكرة على هاد المواد، التخفيضات والهميزات، يقول لنا شنو هو الفرق بين الهري والبيم. هنايا كاينين جميع المواد، تقريبا جميع المواد الغذائية صورتها لكم. قبل ما ندوزو la vidéo كنتمنى انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes وتشاركوا la vidéo مع الناس اللي كتعرفوا، وما تنسوش انكم تكتبوا لي التعليقات ديالكم، زعما الفرق بين الهري والحانوت. غنبداو بهاد الاله ديال تقطيع الشباكيه، بما انه قرب رمضان غنحتاجوها. الثمن ديالها 130 درهم كما كتشوفوا، هذا الثمن ديالها. كذلك دايرين تخفيض في هاد الزيت ويلور 5 يترو 130 درهم. ودايرين كذلك هاد العرض ديال جوج ديال القرعات من هاد النوع ديال جافيل، جوج ب24 درهم. كذلك دايرين تخفيض في هاد ال papier de toilette من هاد الحجم هذا، 8 ب70 درهم. ودايرين تخفيض في القهوة من هاد النوع ديال VIP 23 درهم ونص. ما تنساوش كذلك دايرين تخفيض في هاد النوع ديال الدقيق متموره، 10 39 درهم. ايضا دايرين تخفيض في هاد النوع ديال تيد كاليون، ال machine à laver ب6، فيها حجم 6 كيلوغرام ب90 درهم كما كتشوفوا الثمن ديالها. كذلك دايرين تخفيض في السكر من هاد الحجم ديال الباكيه 120، وسنيده 110 دراهم، وهذاك القالب ديال السكر 240. كذلك بما انه قرب رمضان كنحتاجو التمور، كاينين العديد ديال الانواع ديال التمور. كاين هذا التمر هذا الاسود 500 غرام ب 24 درهم. ايضا دايرين تخفيض في هذا النوع ديال التمر، كمية كيلوغرام ب 28 درهم. هاد التمر كذلك 500 غرام، الكمية 500 غرام بدايره من هاد الحجم هذا 28 درهم. هاد النوع هذا 28 درهم. دايرين تخفيض ايضا في هاد التمور، هاد التمر باكية فيها كيلو ديال التمر من هاد النوع هذا ب 30 درهم. ايضا دايرين تخفيض في هذا النوع ديال التمر، هذيك الباكيه دايرة 15 درهم. ايضا دايرين تخفيض في هذا العدس، كيلو ديال العدس من هذا النوع هذا، كيلو ديال العدس ب 17 درهم. ودايرين كيلو ايضا من اللوبيا هذا الحجم هذا، الثمن ديالها 22 درهم. ايضا دايرين تخفيض في هاد الدقيق 5 كيلو، 5 كيلوغرام ب 48 درهم. وهاد التيد، النوع ديال التيد ماجيكس، داير الثمن ديالو 19 درهم بهذا الشكل هذا. ايضا دايرين تخفيض في هاد الزيت راويه 5 لترو كما كتشوفوا. هاد الزيت، هاد النوع هذا اللي كيستعملوه يقول لنا الثمن ديالو. مهم الثمن ديالو عند بيم 110 دراهم. دايرين كذلك تخفيضات في اتاي، هاد النوع ديال اتاي داير 20 درهم. هذا الشاي الاسود دايرين كذلك تخفيض في هاد اتاي داير 17 درهم. النشوة 4011. والتخفيض في هاد اتاي السبع 4011 داير 20 درهم عوض 21 درهم. ايضا هذا داير 7 دراهم، اتاي القافلة 7 دراهم. ودايرين تخفيض في البلار 16 درهم عوض 17 درهم بهذا الحجم هذا. ايضا دايرين تخفيض في هاد اتاي ديال بارود داير 16 درهم. دايرين تخفيض في هاد اتاي العز. المهم اللي كيعرف الاثمنه يقول لنا الاثمنه ديال كل واحد باش نعرفوا الفرق ما بين الحانوت وبيم. هذا داير 13 درهم وهذا داير 17 درهم. الاخوان ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes وتشاركوا مع la vidéo مع الناس اللي كتعرفوا. هاد اتاي داير 35 درهم. هاد la biscuit داير 14 درهم. هاد la pâte ديال الطاكوس 6 ديال les pâtes دايرين 18 درهم. هاد la marque ودايرين تخفيض في هاد ديليسيا. المهم هذا هو الثمن ديالها. ديليسيا دايرة 25 درهم. كذلك دايرين تخفيضات في الزيوت مختلف الاحجام مختلف الانواع. شكلاط 14 درهم هذيك القرعة. هاد النوع ديال الزيت 62 درهم. هذا داير 63 درهم. هاد النوع ديال الحرة ايترو داير 65 درهم. المهم الاثمنه ها هي واضحة لكم، كل واحد والثمن ديالو والفرق ما بين الزيوت والانواع. يعني المهم الثمن كيختلف. كذلك دايرين تخفيضات في هاد النوع ديال les pâtes 4 دراهم، 5 دراهم، 10 دراهم، 10 دراهم. المهم هنايا كل حاجة والثمن ديالها. كذلك دايرين تخفيض في هاد الارز الابيض الطويل ديال افسان، الثمن ديالو داير 18 درهم. وكاين هاد النوع ديال الروز هذا الاسمر كما كتشوفوا هذا كيلو. المهم انا كلهم الاحجام ديالهم كيلو. هذا الارز الاصفر الطويل. المهم كاين كذلك العدس، كيلو د العدس من la marque ديال افسان. ومن غادي تظهر لكم الاثمنه، انا صورتها لكم كل واحد والثمن ديالو. كذلك دايرين تخفيض في هاد الدقيق، كيلو ديال دقيق ميمونة ديال الحلويات 7 دراهم ونص. كذلك كيلو ديال سبيسيان فينو داير 10 دراهم ونص. المهم الاخوان قولوا لينا او الاخوات قولوا لينا الاثمنه ديال كل حاجة وقولوا لينا الفرق في التعليقات. هذا 14 درهم كيلو. ايضا دايرين تخفيضات في هاد الطون. هاد الطون هذا 3 ديال العلب ب 22 درهم. هاد الزرق داير كذلك 22 درهم. هاد la sauce دايرة 12 درهم. كذلك هاد العصائر ديال جوسي كاين هذا ب 9 دراهم ونص، 11 درهم، 9 دراهم ونص. المهم هادو الاثمنه كتظهر لكم. وايضا صورت لكم الاثمنه ديال باقي المواد الغذائية اللي ما المهم حاولت انني نصور لكم كل شيء. هادو الاثمنه راها واضحة ديال باقي المواد الغذائية كما كيظهر لكم هنايا، الزيت، la sauce، الطون، المهم الفروماج، الدقيق، جميع المواد الغذائية اللي ما صورتهاش لكم. الباقي هنايا راه مصور وكل واحد والثمن ديالو. نيدو، ها انتم كما كتشوفوا هنا مواد التنظيف، بعض الالات للتنظيف. المهم ما تنساوش انكم تشاركوا la vidéo مع الناس اللي كتعرفوا، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.